السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم تيجي حمزة واليوم لكم مقطع جديد. قبل ما ابدا المقطع انزلوا تحت وحط like واشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات مشان يوصلك اي مقطع جديد بنزله عن Free Fire او عن اي لعبة تانية. طبعا اليوم في متابع تحداني اني فوز game ranked ب skin النوبات. طبعا التحدي كتير عجبني وحبيت ساوي له لهذا التحدي، بس اليوم ما قدرت اطلع face cam، صار معي ظروف شوي يعني بالكهرباء وبالكاميرا، يعني عدة مشاكل صارت معي. ف yep، اذا قبل ما نبدا المقطع مثل ما قلت لكم انزلوا تحت وحطوا like مشان تحفزوني اني اكمل بصناعة محتوى Free Fire. انا مثل ما قلت لكم حطيت post انه رح يصير اسحب بس بهالاسبوع، مثلا نزل كل 3 ايام مقطع او كل يومين مقطع، واتمنى تعذروني بعد الاسبوع الجاي، يعني يوم الخميس مو بكره، يعني الخميس الجاي رح ارجع على التنزيل اليومي باذن الله. فيلا بلا طول انتظار خلونا نبدا بالمقطع. okay، انا هلا حطيت resupply map بس مشان يعني يكون معنا سلاح مبدئيا، لانه اذا شافوني العالم اكيد كلهم رح يهجموا علي، فمشان ما يعني ما يهجموا علي كل العالم يكون على الاقل معي سلاح اقدر ادافع عن نفسي. انا سمعت اثنين كانوا عم يشتبكوا، ما بعرف اذا يعني وينهم هنن، بس كانوا بهالاتجاه، يعني ما بعرف اذا لساتهم ولا لا، يعني ما بعرف وينهم يعني لسه. بابارا تن تن. انا هلا بتجه باتجاه ال map، بس انا كأني رايح بالاتجاه الغلط، كأني ما بس يعني ما بعرف، هلا بشوف على الخريطة بس حتى امشي. سلاجي راجع بالاتجاه الغلط انا. يلا خلاص رح نرجع. لا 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 لا، لا. في واحد، في واحد، في واحد. لا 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 لا، شو شو، تعال تعال. ايه خلاص خليني حنزل لك، تعال والله لا انزل لك، بس انت استناني ثانيتين لحتى ارجع اوقف عند شي شجرة. يلا ها، يلا ان شاء الله يا شباب، ان شاء الله ما يكون كتير محترف يعني. تعال تعال تا موت موت مع تيجي حمزة، ما فيش امان حبيبي، ما فيش امان. خذ لك هالسقفة، شو شايفك عرفت اني انا محترف. طيب يا شباب، بس خليني نروح loot الموارد اللي معه، بركي معه شي مميز. اوه shotgun ممتازة هي هي، بس انا بفضل ال shotgun الآلية، ما بحب يعني هي ال shotgun، بحسها انه يعني اضعف من ال shotgun الآلية. ما بعرف اذا الحكي صح اكتبوا لي تحت بالكومنتات، و يعني اكتبوا لي اذا ايو احسن، يعني اللي اخذ رايكم حابب القصة. لا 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 danger. طيب اوه في اثنين، في اثنين عم يشتبكوا، في اثنين رايح لهم، انا رح اتسلل واقتل اللي بيضل. فهمتوا شو فكرتي؟ ليش ليش هيك دروبات اللعبة؟ وينو؟ نعم تعال موت. بعرف هي غدرة يا شباب، هي مانا kill نظامية، هي غدرة، بس يعني سلكولي يعني لانه اخي كمان عم نلعب ب skin المنوب، يعني كله بده يهجم علينا اذا هذا يعني انا متخيلين انه اذا ما مات هذاك يمكن كانوا هجموا علي هن الاثنين. والله عن جد عم بيحكي يعني. اخ والله كنت متمنى كتير اني يطلع face cam هذا الفيديو، بس صار في كتير مشاكل عنا بالكهرباء، وفي عنا مشاكل يعني صار في عندي كمان بالكاميرا، صار في ضعف و 100 قصة وقصة يعني. والله بهالفترة كتير انا، وكمان عندي غير الضغوطات تبع المذاكرات والاختبارات، فيعني في عندي ضغوطات منيح هالفترة. بتمنى انكم يعني تفهموا وضعي يعني اكتر. وحسابي الانستغرام رح تلاقوه تحت بالوصف يا شباب، اللي حابب يتابعني ينزل يتابعني تحت، لانه انا كل يوم عم نزل post، كل يوم عم نزل story، فنزلوا تابعوني تحت يعني. ايام 14/1 وانا يعني، بس هذا اللي كان عم يقوص علي كأنه فجأة اختفى، ما هيك انا حاسس، ما بعرف. رح روح هلا اتخبى، رح اتخبى فوق بس لبين ما نروح. لاقيه ليكو عم يقوص علي، ليكو يا شباب والله عيب الدروبات، ليش هيك اللعبة صايرة؟ تعا يي على الحديد اللي استغفر الله العظيم يا شباب، وحياة الله عيب الدروبات اللي صايرة باللعبة. يعني انا جهازي قوي ما ضعيف تمام، وعم بصير فيها دروبات، يعني ما بعرف شو الفكرة اللي عم تصير باللعبة. في واحد تعا، لا لا لا، شايفين شايفين يا شباب، شايفين شلون علقت لما كنت عم نط؟ يعني وحياة الله عيب، صار في غلط، في غلط باللعبة، مدري شو، يمكن صارت ثقيلة زيادة. تعا لا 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 لا، معه MP 40، انا ميت انا ميت انا ميت موت. لا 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 لا، اوه نفدت نفدت بعجوبة، بس خلوني اخذ الدم معي، خلوني. وينو؟ تعال يلا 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 يا رب يلا. إيه لك لا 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 من على اليمين، تعال. okay يا شباب، okay بس خلوني هلس. okay وليكو في هاد واحد skin المهرج، اذا نطيت له هلا وهو جاي. لا لا لا، الجدران، يا الله يا الله. لا وال zone كمان، استغفر الله العظيم. والله بيروح بيروح يا شباب، شكله مو كتير محترف. يلا يا رب يا شباب، يا رب. لا لا لا، ما عم يقوص، ما عم يقوص، لك ما عم يقوص، ما عم يركض. لك يا الله، شو يا الله على الدروبات يا ربي. ليكو مات دغري، مات، يعني بدليل انه دم نقطة. يعني صار سنة، يعني وحياة الله عيب صايرة اللعبة، والله مو معقول اللي صاير بهاللعبة. ليش هيك صايرة اللعبة كتير ثقيلة وكلها دروبات؟ فبس هذا اللي كان عندي لليوم. لا تنسوا لايك والاشتراك وفعل زر التنبيهات ليصلكم اي مقطع بنزله عن Free Fire او اي لعبة تانية. وهدفنا القادم يا شباب هو 50,000 مشترك، نحن هلا 42,500. هدفنا القادم 50,000 مشترك. عن جد اذا بنوصل 50,000 بيكون هذا الحلم اللي عندي، تاني حلم باليوتيوب او ثالث حلم باليوتيوب اللي هو 50,000 مشترك. فكل واحد عم يشوف المقطع بتمنى منك انك تنزل لتحت وتشترك، لانك كتير رح تستفيد من مقاطع Free Fire اللي انا عم نزلها. ومثل ما قلت لكم بس هالاسبوع انا رح اسحب عليكم مثلا كل 3 ايام مقطع، بتمنى تعذروني لانه انا كتير عندي اختبارات وضغوطات. ف yep هذا اللي كان عندي لليوم. حسابي بالانستا بتلاقوه تحت بالوصف، روحوا تابعوني عليه، انا كل يوم عم نزل story، لاني اذا ما نزلت على اليوتيوب مشان تكونوا مقرب مني وتشوفوا لي ستورياتي اليوميه اللي بنزلها على الانستغرام، فانزلوا تابعوني تحت. بس كان معكم حمزه ومع السلامه.